مين؟ بيشو؟ تمساح الأغنية العربية؟ مصدومة مش مصدقة. برغي اسندني عشان بدي أصفرن، بدي أراجع. حبيبي بيشو، no no no، نوال الزغبي مش مستواك يا هلس يا هامل. ولا تبعت لي الدبلة مع الصبي تبعك مع برغي وهيك حاف. طب على الاقل حطها بعلبه، وبعت لي معها كسكوسه ورقة كاتب لي فيها ابقى افتكرني، حاول حاول. خيي بيشو، مين هاي؟ والله هالعوجه ما انا عارف مين هاي، مين حضرتك؟ خطيبته للهلس الهامل، انا خطيبته بكون. يا حياتي. يا ناكر المعروف، اهو يا ويلي واوف. إيه؟ ولا ال2000 دينار المؤخر مين اللي حطهم؟ مش ابوي؟ والتذكره اللي طلعت فيها على بيروت مين دفع لك اياها؟ مش من شغلي من المخيطه؟ والاواعي اللي مشيك فيها. انا هلا بدي ترجع لي ال2000 دينار وبدي تعطيني حق التذكرة واشرح الاواعي اللي لابسها. ولي عوجه، ال2000 دينار بعطيهم لابوك على الكندره، ما ريحه اباطك بتقتل. انت هلا جاي تتفلسفي علينا؟ يلا عن اللي نفضي. ولا بدي اخلي الكندره تلعب على وجهك بينج بونج. طول روحك يا معلم، طول روحك، طول روحك يا معلم. علينا يا طول روحك. حبيبي. يا معلم انت شو جابك على بيروت؟ ولا ما دام روح يا عم الخياطة تاعتك. ولا يا بنت يا خي، روح. امشي. ولا يا بنت ابو الكاس، ولا يا بنت ابو الكاس، بمزق شعرك في نص بيروت. يا خي روح. لما تجيب سيرة دار ابو الكاس بتحط ايدك على راسك. خلص روح، روح يا ابو خيتي. الكاس قالوا لي ولك ريحه السمنة في دار اهلك واصل لاخر الشارع. وكنت لليوم بتسوي الملوخية مع سمك يا بنت الكاس. رح نخلي شعرك ونتفه من علي السلفي ما عم بستلك والله لا بزيت شعرك. اتفرج يا ولدي، غطيني يا مرضي، غطيني.